أعلن المغرب وفرنسا إطلاق سراح 4 فرنسيين كانوا محتجزين منذ عام في بوركينا فاسو بعد وساطة قامت بها المملكة. وذكرت الرئاسة الفرنسية في بيان أن الرئيس إيمانويل ماكرون قدم الشكر للعاهل المغربي الملك محمد السادس على وساطته التي أتاحت تحرير الفرنسيين الذين ظلوا محتجزين في بوركينا فاسو لمدة عام. والقدام القدام وثاني. سنين قالوا نغامروا، غنمشيو لروسنا بلا كوفه. مني مشاو تختطفوا هذوك الثلاثة اللي مشاو، تعزلوا من وسط هذوك ال10، تختطفوا مساكن ثلاثه، فيها اربعة السائقين، ثلاثة الشاحنات واربعة السائقين. هذوك اربعة السائقين مساكن تختطفوا، ما عرفناهمش دابا مساكن. درنا اسئله، سولنا تما، درنا تدخلات ديالنا، الدولة ما لاقيه جهد ليهم مساكن تا هما. الا دابا كنطالبوهم، ما عرفناهم. درنا لهم الدعاء وكنقولوا يا ربي تصبر وليداتهم، وهما الله يدير لهم تاويل الخير الا كانوا حيين، الله يرحمهم الا كانوا ميتين. اخبار عليهم مقطوعة مساكن، الله يدير تاويل الخير. Vive la France aussi! Vive la France! Vive la France! Vive المغرب! وهذه هي المناسبة الغالية، حيت فرنسا أيام شحال هذه وهي عزيزة علينا في القلوب ديالنا. اصبح ربي.